الله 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 الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا. سبحان الله. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. الله. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك الله أكبر. سبحان الله. بما أوحينا إليك هذا القرآن. الله أكبر. سبحان الله. وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم
قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك الله قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث الله أكبر اللهم صل وسلم ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق الله أكبر حياك الله إن ربك عليم حكيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس الله قل أعوذ برب الناس
الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله